السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نشوفوا تمرين في ميكانيك دو السول، بالضبط مود سوتينمو. وغنهضروا شويه قبل ما نبداو التمرين، غنديروا غير تمرين بسيط ناخذوا فيه لينيسياسيون دو باز. وقبل ما ندخلوا في هذا التمرين غنشوفوا بعد المقدمه باختصار حول الموضوع ديال مود سوتينمو وشنو كنحتاجوا فيه باش نعرفوا العلاقه اللي كنحتاجوا باش نخدموا غالبا. اذا كاين تقريبا ثلاثه العلاقات اساسيين. اول حاجه كيعطيك ديما هي ستابيليتي اوغليسمو، يعني واش هاد الحيط ولا المود سوتيلمون واش يقدر يتحمل باش ما يكونش عنده، خص ما يكونش فيه الكليسمون، يعني ما يتحركش، يتجليسا ما يتحركش لقدام. علاش؟ حيت يكون عندنا مثلا ان مود سوتيلمون واعده. اذا الوزن ديالو كيطبق واحد القوه على لارض اللي كنسميوها لا فورس فيرتيكال في، والترابه اللي كتكون جايه من هاد الجهه، متفقين؟ ديك الترابه اللي كتكون في هاد الجهه كتدفع الحيط لقدام، اللي هي لي فورس اوريزونتال كنسميوها اف اش، لي فورس اوريزونتال يعني لا بوسي دو تير، يعني كتدفع الترابه وهنا يقدر يتحرك. اذا حنا كنحاولوا نحسبوا باش نتفاداو انه يكون عندنا الجليسمون. اذا كما قلنا ديما الاغلبيه ديال لي فورس تيكون عندنا لي فورس اش و لي فورس فيرتيكال، متفقين؟ اذا وكاين العامل الاخر اللي تيكون مؤثر هو ديك التربه اللي محطوط عليها الحيط، متفقين؟ ديك التربه اللي محطوط عليها الحيط. طبعا اللي مهم فيه هو لونغل اللي كتسمى لونغل دو فروتمون دوفراج. طبعا هادي كيعطيها لك لابوراتوار. اذا اللابو هو اللي كيتكلف يدير ليتود لو السول باش يعطيك الدراسه شحال عندك في لونغل اللي كتسمى كوفيسيون دو فروتمون، واحد اف اللي كتسمى كوفيسيون دو فروتمون. مزيان، اللي كيهمنا كلشي باختصار في هاد العلاقه كامله هي هاد العلاقه، خصني نكون حافظها، متفقين؟ اش كتقول؟ تتقول انا لي فورس فيرتيكال، ياك لي فورس فيرتيكال مضروبه في اف اللي قلنا هي الكوفيسيون دو فروتمون مقسومه على لي فورس اوريزونتال، خصها تكون اكبر او يساوي، ياك اكبر او يساوي، اكبر او يساوي ك جي، متفقين؟ هاد ك جي هي لو كوفيسيون دو سيكوريتي او غليسمون، يعني هذا معيار ديال السيكوريتي تسمى كوفيسيون دو سيكوريتي او غليسمون، وخصو يكون ديما كبر او يساوي 1.5. يعني كتحسب هادي الا خرجت ليك 1.5 للفوق راه مزيان، خرجت ليك قل من 1.5 يعني هاد الحيط راه ما غاديش يصبر للغليسمون، متفقين؟ هذه العلاقه الاولى. العلاقه الثانيه هي ستابيليتي او رونفيرسمون، يعني تتكون ديما هذا هو الحيط، اذا لاباز ديالو هي هادي، متفقين؟ اذا هاد ا هنا يكون الفان ديالو. اذا فاش كتدفع ليا هاد، مثلا نشوفوا اكزومبل، عندي مثلا هاد الحيط، برضو هذا هو حيط باغ اكزومبل، الا كانت لا فورس كتدفع بحال هكا كتلاحظوا انه غيدور. طبعا بلاصه تاع الدوران هي هادي، متفقين؟ هي هادي. اذا الحيط يكون هكا، الا جاب الله تدفعوا ديك الترابه، ها هي لي فورس، مثلا تخيلوا هادو القلم الرصاص هو لي فورس، اذا تيدفعوه، فاش كيدفعوه غيدور. اذا حنا خصنا نتفاداو انه يكون عندنا الغونفيرسمون ديال لي ميور. اذا ستابيليتي او غونفيرسمون، مزيان. اذا فاش كنحسبوا ستابيليتي او غونفيرسمون كيخصنا نحسبوا المومون، المومون هوريزونتال والمومون ديال الغونفيرسمون. اذا شنو كنديروا؟ اذا عندنا لو مومون دو غونفيرسمون هو ياش؟ هو لا فورس هوريزونتال فوا دي اش. اشنا هي دي اش؟ اذا لا فورس هوريزونتال هما هادو اللي كيجيو من جهه الطرابه هنا، يعني غاديين في هاد الاتجاه هوريزونتال. اما المسافه كنحسبو من لاباز ديال الحيط، يعني من هاد البوان ا بشحال بعيد. طبعا بالنسبه للطرابه غالبا فاش تكون هاد الطرابه فهاد لي فورس كتوزو على شكل تريونغل، كتوزو على شكل مثلث، متفقين؟ اذا هاد المثلث لا بوان دو باز ديالو الوغ قلنا كتوزو على شكل مثلث. اذا كما قرينا في لير دي ام، فلا باز ديال لي فورس ديال المثلث كتكون هي 1/3 من لا باز، 1/3 ديال هاد المسافة. يعني الا عندك مثلا هنا 2 مترو كتقسمو على 3 وكتحسب من هنا ديك المسافة.
ولا عندنا 3 مترو، فالمسافة من هنا لهنا غتكون مترو، إذا تنقسمو على 3 من لا باز الكبيرة اللي هي هادي. مزيان، هذا بالنسبة إذا كنديرو اف اش فوا هاد المسافة اللي بعيد عليها اف اش. من بعد كتكون عندنا لا فورس فيرتيكال. طبعا الا كان عندنا الشكل بحال هكا مستطيل فباين بشحال غيكون بعيد السونتر دو غرافيتي. كنديرو التقاطع بحال هكا، هذا هو السونتر دو غرافيتي ديال المستطيل. اذا تيجي في السونتر متفقين، اذا بشحال بعيد؟ بعيد بالنص. اذا لا ديستونس فيرتيكال بعيده بالنص، يعني هادي على جوج، حيت هذا مستطيل. اذا المومون دو ستابيليتي تساوي لينا لا فورس فيرتيكال فوا لا ديستونس فيرتيكال. مزيان، اذا باش نتلاقاو نفيريفيو لو رونفيرسمون، اشنو كنديرو؟ باش يكون عندنا ستابل خص يكون المومون دو ستابيليتي كبر من المومون دو رونفيرسمون. اذا كنحسبوه، اذا اشنو كنديرو؟ كنديرو المومون دو ستابيليتي مقسومه على المومون دو رونفيرسمون خص يكون كبر او يساوي، كبر بيان سور حسن مي او يساوي كا ار. كا ار اللي هي كوفيسيون دو سيكوريتي او رونفيرسمون، اللي خص تكون أكبر أو يساوي 1.25. إذا خص يتحقق لي هذا الشرط. إذا العلاقة الثانية هي هذه، إذا نحسبو المومون دو ستابيليتي على المومون دو رونفيرسمون خص يكون كبر من كا إر اللي هي كوفيسيون دو سيكوريتي أو رونفيرسمون. إذا هذا الشرط الثاني. الشرط الأول شفناه. إذا بقى لينا غالبا اللي كيتعطى بزاف الشرط الثالث اللي هو فيريفيكاسيون دو طو دو كومبريسيون دو سول سوبورت. هذا ساهل بسيط. اذا عندنا لا كونترانت ديالنا لو طو دو كومبريسيون اش كيساوي؟ لا كونترانت كتساوي لا فورس فيرتيكال مقسومه على السورفاس، خصها تكون صغر من لا كونترانت دو سول اللي تعطات لينا. طبعا هادي تيحسبها لابو تا هو. اذا كيعطينا لا كونترانت شحال يقدر يتحمل هذاك لو سول، 2 بار مثلا ولا 3 بار ولا 1.5 بار. المهم اذا تيعطيك شحال خصو يتحمل. طبعا البوا ديال الحيط على السورفاس خص يكون صغر من هذاك الكونترانت باش ما يكونش عندنا يدخل لينا داك الحيط في يعني في الفونداسيون يكون عندنا مشكل. يعني ما حيت خص السول يكون قادر يهز هذاك الدخل، الا ما كانش قادر راه مشكله. اذا هنا اذا تناخذوا لي فورس فيرتيكال، يعني داك الثقل اللي نازل. لي فورس فيرتيكال هما داك الثقل اللي نازل على الحيط، وغالبا كنحسبوا تناخذوا مترو في مترو في الحيط. يعني الحيط عندنا مثلا كناخذوا فيه مترو مثلا بحال هكا غادي. كناخدو المساحة هي هادي، السرفاس هو هذا، يعني داكشي اللي عندك هنا في مترو مقسومة على طبعا لا فورس فيرتيكال لا السرفاس. يعني هنا كما قلنا لا فورس اللي تلاقينا على السرفاس اللي هو كناخدو مترو فوا ليبيسور ديال هاد الحيط. مزيان، خص يكون صغر من لا كونترانت دو سول. هادي كتعطاك في التمرين. طبعا كما قلنا هادي كتدار ليتود من اللابوراتوار كيعطيك القياس ديالك. اذا كما شفنا غالبا كتعطي الا كنتي حاسب مثلا هنا باغ اكزومبل بكيلو نيوتن على المتر كاري فتعطاك بالكيلو باسكال. من بعد كتحول للبار ولا شي حاجه، انت كتشوف على حسب الوحدات شنو تعطيك. خص تكون عارف تحول باش ما يكونش عندك مشكل. مزيان، اذا هادو هما ثلاثه القواعد اساسيه باش نحسبوا اي تمرين. اذا نشوفوا واحد التمرين بسيط اللي غيكون اكزومبل. عندنا هنا واحد المود ستينمون فيه 2 متر و40 على 50. متفقين؟ اذا عندنا 2 متر و40. طبعا لا فورس هوريزونتال باينه في المسافه فين غتكون. طبعا 2 متر و40 مقسوم على 3 كما قلنا. اذا تعطينا 0.8 باش بعيده لي فورس هوريزونتال. طبعا غالبا كيعطيو عليك تحسبها، حنا غير تمرين اكزومبل باش نشوفوا كيفاش. طبعا عطاو لينا البوا فوليميك ديال هاد الميور اللي هو 18 كيلو نيوتن على المتر كوب، يعني الكتله الحجميه. وعطاوني كذلك لي فورس هوريزونتال اللي هي 20 كيلو نيوتن بار متر لينيير. وعطاو لينا لو سول سوبورت دو سول، لو كونترانت سوبورت دو سول هي دو بار. وعطاونا كذلك الكوفيسيون دو فروتمون اللي هو 0.50. اذا شنو مطلوب من هاد التمرين؟ نفيريفيو لا ستابيليتي او غليسمون، فيريفي لا ستابيليتي او رونفيرسمون، ونفيريفي لو طو دو كومبريسيون دو سول. ومن بعد نشوفو الا كان ما كانش هداك الشيء ستابل
كيفاش نديرو باش نرجعوه ستابل، يعني واش نزيدو في ليبيسور، كيفاش نزيدو في ليبيسور ديال داك الحيط باش يولي لينا ستابل. الا خرج لينا لي ريزولطا قل من 1.5 ولا قل من 1.25 في الغونفيرسون، وهادشي اللي غنشوفو ان شاء الله في التمرين. الوغ لا سويت نديرها في فيديو اخر باش نكمل ان شاء الله.